السلام عليكم أعزائي الطلبة. اليوم إن شاء الله راح نحل لكم التمرين تاع هاد السوجي إكزامان فينال ماتيير ELT إلكتروتكنيك. اليوم نحلو تمرين رقم 1. المرة الجاية نحلو تمرين رقم 2. نبداو نقراو لينونسي. Soit le montage suivant, constitué de deux branches en parallèle, RC série et RL série, avec UAB égale 220 et l'argument 0 volt et la fréquence 50 Hz. Premièrement, l'interrupteur K est ouvert. Calculez le courant IC et son déphasage fixé sur UAB. Deuxièmement, l'interrupteur K dorénavant fermé. Calculez A. Les courants IL et I. B. Le déphasage phi de I sur UAB. Troisièmement, calculez la valeur des puissances actives P, réactives Q et apparentes S relatives à ce circuit. Quatrièmement, tracez le diagramme de puissance détaillé du circuit en précisant la valeur du facteur de puissance. Cinquièmement, donnez la nature et la valeur de l'élément à disposer en parallèle avec le circuit pour obtenir un déphasage phi de I sur UAB égale à 0. Sixièmement, calculez dans ce cas la valeur de l'impédance du circuit, les puissances actives P, réactives Q, apparentes S et le facteur de puissance. Septièmement, donnez l'indication du wattmètre A pour K ouvert, B pour K fermé. أول حاجة نبداو نرسمو ونبداو نحلو. فوالا هاو السيركوي تاعنا، هاو لو كورون اي ينقسم على زوج. في لا برانش ار سي سميناه اي سي لو كورون، دونك يجوز على ار 1 ويجوز على الكوندنساتور. في لا برانش الثانيه كي اون باراليل مع هذه، باسكو علاش دونك لو كورون تنقسم خلاص هاد لا برانش ولات اون باراليل مع هاد لا برانش، دونك هاد لو كورون اللي يجي هنا هو اي ال. دونك لو كورون اي يتنقسم، هذا لو غران كورون اي يتنقسم اي سي اي ال. دونك اي سي يمر على ار 1 و سي، و اي ال يمر على ار 2 و ال. الوغ عندنا يو ا بي هو 220 فولت، الزاويه صفر، لا فريكونس هي 50. السؤال الاول واش يقول لك؟ في حاله وين يكون الانتربتور هذا مفتوح كا اوفير، calcul de IC. donc IC يمر على R1 ويمر على C. إذن IC واش يساوي VAB على ZC زائد R1. هذه لا لوا دوم صح، ويساوي VAB R1 ZC هي عبارة على ناقص جي على سي أوميغا، باسكو سي ان كوندنساتور. دونك VAB 220 الزاوية صفر، R1 10، هاي ليك 10، سي هي 300 ميكرو فاراد. إذا ناقص جي على سي. 300 ميكرو فاراد نحولوها وتولي العشرة قوة ناقص 6، على خاطر رانا في الميكرو، دوك ميكرو باش نحولوه الفاراد يولي 10 قوة ناقص 6 في أوميغا. أوميغا واش يساوي 2 بي اف، هاك ويساوي 220. هاد القيمة كامل دونك 10 ناقص جي، 10 ناقص جي هادي كامل هي 10.61 صح. هنا راهي في لا فورم الجبريك، حنا نحولوها لا فورم بولير. دونك هاد القيمة نحولوها لا فورم بولير باش نقدروا نقسموا. إذا 220 تقسيم 14.58 عطاتني 15.09 وناقص 46.7 تطلع للفوق وتولي 46.7. ومنه دائما كي نصيبوا هاد لا فورم نصيبوها بلا فورم الجبريك. الحاله الثانيه كا فيرمي كالكول دو اي ال. في الكا اوفير ما نقدروش نحلو اي ال، وعلاش؟ على خاطر كي يكون هنا مفتوح لو كورون نو باس با. في الكا فيرمي حنا كي نغلقوا القاطعه هذه التيار الكهربائي يمر، واذا اي ال على من يمر على ار 2 ويمر على لا بوبين.
إذا اي ال واش يساوي في ا بي على ار 2 زائد زد دو لا بوبين. دونك في ا بي ار 2 زائد جي ال اوميغا. هذه الامبيدونس تاع لا بوبين هي جي ال اوميغا. في ا بي 220 زاويه صفر. ار 2 هي 10 زائد جي ال شحال ال 840 ميلي اونري. دونك ميلي دونك 10 قوة ناقص 3 لازم نحولوه الوحدات الدولية باش يكون صحيح في 2 بي اف اللي هي اوميغا. صح هذه كامل تولي عندها هذه القيمة. دونك بيصي عندها لا فورم الجبريك. دونك 10 زائد جي 10 زائد جي هذه كامل هي القيمة تاعها. كنضربو نصيبو هذه. دونك هذه راهي لا فورم الجبريك نحولوها لا فورم بولير ومنه نقسموا هذه على هذه تعطيني 1.09 و87.15 تطلع للفوق تولي ناقص 87.15 ونحوسوها القيمة تاع اي ال عندها ليكريتور بلا فورم بولير ونكتبوها بلا فورم الجبريك. لما قالوا نحوسوا لو كورون اي فوالا لو كورون اي هو المجموع تاع اي ال زائد اي سي بيسك لا لوا دي نو اي ال زائد اي سي. دونك مادام عندي المجموع نستعمل لا فورم الجبريك. دونك اي ال هاي القيمه تاعها نكتبها هنا. اي سي هاي القيمه تاعها صبناها نحطها هنا. المجموع الغيال مع الغيال ليماجينير مع ليماجينير نحطهم هنا وبيان سور نحوسها بلا فورم بولير. ومنه هاو لو كورون تاعي اي وهي ديك الزاويه اللي قالوا لي لو ديفازاج في دو اي سور ا بي. هاي ليك لو ديفازاج هذا هو هاي القيمه تاع اي وهاي لك القيمه تاع لو ديفازاج. توت فاصون اون الكتروتكنيك دائما من الاحسن نبحثوهم مباشره بلا ما يقولوا لنا حنا نبحثوا عليهم. نوجبوا السؤال الثالث كالكولي لا فالور تاع لي بيسونس بي كيو اي اس. دونك بي واش يساوي في فوا اي فوا كوسينوس في زد. في 220 اي هاي لك 14.35. الزاويه بين في و اي مادام اي هي 43.56 اذا الزاويه هي ناقص 43.56 هي الزاويه ما بين في و اي. وصبنا لا بيسونس كي كالكولينا هادوما نصيبو لا بيسونس هاي لك 2287.73 واط. Q لا بيسونس ابارونت هي في فوا اي في سينوس. دونك في 220 لو كورون 14.35 سينوس هاد الزاويه اللي هي ناقص 43.56 صبناها بالناقص ناقص 2175.53 فار. اس هنا هي بي او كاري زائد كيو او كاري الكل تحت الجذر. نحطوا القيمه تاع بي ونحطوا القيمه تاع كيو الكل تحت الجذر. صبناها اس يساوي 3157 فولت امبير. وهكذا انا وجبنا على السؤال الثالث. دوكا نروحو نرسمو لو دياغرام دو بيسونس. Tracer le diagramme de puissance. Alors, قال لك tracer le diagramme de puissance. Le diagramme de puissance أن P قال شحال عندي دونك P عندي 2287 تقريبا هي 2300. حكمت السلم ديالي حسبت كل واحد سنتيمتر درت له 500 دونك 500 1000 1500 2000. دونك من لهنا عندي 500 نصفه 250. درت P هنا درت كيو ومن بعد درت اس. علاش درت كيو لتحت؟ لانه سالب. دونك بي يكون هكذا كيو يكون عمودي يعني درت الزاويه القائمه ودرته هنا من تحت وهاي لك اس وهذا هو في هذه هي الزاويه في. قال لك tracer le diagramme de puissance en précisant la valeur du facteur de puissance. واش معناتها كلمه facteur de puissance؟ معناتها كوسينوس في كوسينوس في زد اللي هي بي على اس وتساوي 0.725. بي عندنا القيمة تاعها هي 2287.73 وعندي القيمة تاع اس اللي هي 3157. نقسمو بي على اس ونصيبو هذه القيمة. السؤال الخامس. La nature et la valeur de l'élément en parallèle pour phi
هذا في الجديدة تساوي صفر. alors donner la nature et la valeur de l'élément à disposer. حنديرو ان élément. قال لك اعطيني اولا لا ناتور ومن بعد اعطيني لا فالور ديالو دو ليليمون ا ديسبوزي اون باراليل اللي حنديروه اون باراليل مع هذا لو سيركوي باش هكذا كيكون عندي ان ديفازاج ايغال ا زيرو. الوغ باش يولي عندي ديفازاج ايغال ا زيرو دونك يل فو اجوتي اون بوبين. علاش كيو ال يكون بوزيتيف تاعها؟ علاش هذا راهو سالب. دونك باش نردو باش نطلعو باش يولي يساوي صفر. شوفوا لاحظوا في تاعي راهي هنا، هذه هي في. باش هذا الفي هذا تاعي لازم هذا الكيو هذا يطلع لهنا كيو بريم. دونك لازم لي ان كيو ال. دونك هذا كيو بريم باش يساوي صفر، باش في بريم هذه الزاوية تساوي صفر درجة، لازم كيو هذا الكيو الجديدة تساوي صفر درجة. جي لهنا منطبقة تماما هنا جي. إذا كيو بريم واش يساوي؟ كيو اللي عندي زائد كيو ال تساوي صفر هذه. دونك باش تساوي هذه الصفر لازم كيو بريم الجديدة هي تساوي الصفر، لأن سينوس كي نهضروا على السينوس صفر درجة هو صفر. إذا كيو بريم تساوي صفر. إذا واش يساوي كيو بريم؟ إذا عندي كيو اللي هي عندي نزيد لها شحال كيو ال اللي هي كيو ال باش تساوي صفر. علاش سميتها كيو ال؟ لأنها كيو ال هي اللي موجبة، هي اللي حتعطيني هذه القيمة تاع الصفر. إذا كيو زائد كيو ال تساوي صفر. إذا كيو ال تساوي ناقص كيو. واش يساوي كيو ال؟ هو في او كاري على ال اوميغا. هذه كيو ال هي في او كاري على ال اوميغا ناقص كيو. ناقص كيو الكيو تاعنا شحال عندنا؟ لا بيسونس رياكتيف شحال عندي تساوي ناقص 2175. دونك ناقص تاع هدايا باسكو هذا ديناه لهنا وانا نقول كيو ديناه لهنا ولا بالناقص ونزيدو الناقص تاع لا بيسونس ابارونت. اذا تولي لي ناقص 2175 ناقص في الناقص تولي لي زائد. اذا الاوميغا تطلع له وهذه تهبط. الأوميغا يساوي في أو كاري على زائد، لأن الناقص في الناقص تولي زائد على هذه. ال واش يساوي؟ يساوي 220 الكل مربع على هذه القيمة نزيدوا له أوميغا. أوميغا تهبط لهنا، أنا حنحبطوها لهنا في، مادام هذه كاين في جداء إذا هذه كي تهبط تولي جداء. إذا 220 مربع على هذه نزيدو أوميغا اللي حبطناها هي 2 بي اف. إذا 2 في اف هو 100 في بي وتعطيني 70.82 ميلي أنغي. هذه هي القيمة تاع ليليمون. دونك ليليمون هو لي اون بوبين. علاش؟ باش يطلع لا بيسونس رياكتيف باش تطلع باسكو راهي سالبة. باش نعاودو نطلعوها لازم لها حاجة موجبة. شكون هي الحاجة الموجبة؟ هي لا بيسونس رياكتيف تاع لا بوبين، عليها أضفنا اون بوبين والقيمة تاعها هي 70.82. قال لك دوك في هذه الحالة كالكوليو، في هذه الحالة لما في بريم تساوي صفر نكالكوليو لامبيدونس زد بريم الجديدة بي كيو او اس. دونك باش نحوسو على لامبيدونس الجديدة بي لا يتغير. على بالنا بلي حنا كي يكون ان اليمون اون باراليل وناميليوريو لو فاكتور دو بيسونس نلاحظوا بلي بي دائما ما يتغيرش لانه ما عندوش علاقه بلا بيسونس اكتيف، عنده لا بيسونس فقط رياكتيف. دونك لا بيسونس اكتيف تاعي تبقى نفسها في. ما مسيناش حنا لاتونسيون شكون يتغير فقط لو كورون ويتغير لو فاكتور دو بيسونس. مادام غيرنا في الزاويه حبيناها تكون صفر اذا الفاكتور دو بيسونس اكيد يتغير. اذا في فوا اي بريم. علاش؟ باسكو مادام هذه تساوي صفر اذا كوسينوس صفر يساوي واحد. اذا بي واش يساوي؟ في اي بريم. اذا لو كورون واش يساوي؟ لو كورون الجديد هو بي على في. بي عندي حسبناه مقبيله 2287.73 على في دائما ما يتغيرش هو نفسه الي سو طونسيون تاع 220 ما تغيرتش. واعطاني ان كورون جديد اللي هو 10.4.
دونك كي نغيروا الفاكتور دو بيسونس يتغير لو كورون. نحوسوا على زد بريم اللي هي لا نوفيل امبيدانس. الوغ لا نوفيل امبيدانس هي في على اي بريم على لو كورون الجديد، ويساوي 220 على 10.4 ومنه تساوي 21.154. الزاوية صفر باسكو في تساوي صفر، أكيد الزاوية في زد يساوي صفر. دوكا نحوسوا على بي بريم، نورمالمون بي بريم كيو بريم اس بريم، هادوما الجديدة تاع هادية نكالكوليوهم. بي بريم نفسها قلنا ما يتغيرش، كيو بريم ايكال زيرو باسكو إذا كان في ايكال زيرو قلنا من الأول بلي لما في تساوي في بريم تساوي صفر إذا لا بيسونس رياكتيف تساوي صفر. ياقي ديجا درناها هنا، لما في بريم تساوي صفر إذا لا بيسونس رياكتيف تساوي صفر. في هذه الحالة إذا لا بيسونس أبارون تساوي لا بيسونس أكتيف، وكوسينوس لو فاكتور دو بيسونس يساوي واحد. قال لك وكالكولي لو نوفو فاكتور دو بيسونس، إذا كوسينوس صفر هو واحد، هذا هو لو نوفو فاكتور دو بيسونس. السؤال الأخير اللي هو دوني لانديكاسيون دو واتمتر في حالة وين كان اوفير وفي حالة وين كان فيرمي. إذا لانديكاسيون دو واتمتر كان اوفير. الوغ لانديكاسيون دو واتمتر نطبقوه بهذه العلاقة اللي هي في ال فوا اي سي فوا كوسينوس في ال اي سي. علاش كتبنا هذه الكتابة؟ لأن الواتمتر ديالي هاوليك الواتمتر ديالي. إذا واش نلاحظ الواتمتر تاعي؟ لو كورون اللي يمر عليه هو اي سي، دونك لو كورون اللي يمر على الواتمتر ديالي هو اي سي. لا طونسيون تاع الواتمتر ديالي هي في ال. لاحظوا هاوليك هذا هو الواتمتر، لاحظوا بلي لا طونسيون راهي مبرونشيه مع لا بوبين، هذا هو. إذا وكوسينوس تاع الزاوية بين في ال و اي سي، هذه هي العلاقة كاش جبدنا. إذا دبليو في ان لانديكاسيون دو واتمتر إيكال في ال، علاش؟ باسكو راهو أو بورن دو لا بوبين، في اي سي على خاطر يمر عليه لو كورون اي سي، كوسينوس الزاوية بين في ال و اي سي. كي يكون اوفير دبليو في زيرو إيكال زيرو، وعلاش؟ لأن في ال يساوي صفر، لأن هنا ما كاش تيار يمر، إذا هذه مفتوحة، إذا اي ال يساوي صفر، إذا في ال يساوي صفر. في هذه الحالة ما كاش اون انديكاسيون. في الحالة الثانية لما يكون مغلق، القطيعة مغلوقة، إذا عندي هنا اون طونسيون وعندي لو كورون. إذا نفس الشيء، دونك دبليو إيكال في ال فوا اي سي كوسينوس هذه. دونك في ال واش يساوي؟ في ال هو زد تاع لا بوبين فوا لو كورون اللي يمر عليها، هذه هي في ال. في ال هذا في ال تاع هاد لا بوبين هو الامبيدانس تاعها في لو كورون اللي يمر عليها. اذا الامبيدانس تاعها هي ال اوميغا، الزاويه تاعها 90 درجه في لو كورون. لو كورون اي ال حسبناه من قبيله، حسبناه في السؤال الثاني. في السؤال الثاني كي قالوا لنا كالكولي اي ال، خلاص حسبناه. اذا 1.09 الزاويه ناقص 87.15. ال شحال عندنا؟ 640 ملي اونغي، 640 في 10 قوة ناقص 3 أوميغا 2 بي اف في 1.09، والزاوية تاعنا هي 2.85. علاش 2.85؟ عندنا هذا نضربه في هذا، والزوايا نجمعوه الزوايا 90 ناقص هذه عطاتني 2.85. إذا في ال هي 219.16، الزاوية هي 2.85 فولت، صح؟ دوكا نديرو نطبقوها هنا، خلاص في ال انا حسبناها. اذا اوميغا في ال هي 219.16، اي سي هي 15.09. هي عندي حسبتها في السؤال الاول، 15.09، والزاويه تاعها 46.7، صح؟ كوسينوس الزاويه بيناتهم، اذا كوسينوس في ال اي سي، دونك الزاويه تاع في ال ناقص الزاويه تاع اي سي.
معناتها 2.85 ناقص 46.7 تعطيني ناقص 43.85. ومنه الانديكاسيون تاعي لما نضربوا هذه خلاص هذه في هذه والكوسينوس تاع الزاويه تطلع لي 2384.65. هاي لي كيفاش نحلوا هذا التمرين رقم 1 تاع ليكزامان 2025. والى الملتقى.